أعزائي طلاب ثانوية أجيال الخارج صف أول مستوى الثاني. إن شاء الله النهاردة هناخد زمن ال past perfect simple اللي هو الماضي التام. أول نقطة أو في أي زمن طبعا أهم حاجة بنعرف تكوينه وبعد كده إمتى بنستخدمه وبعد كده النفي والسؤال في الزمن دهوت. أول حاجة التكوين بتاع ال past perfect simple الماضي التام بيتكون من had مع كل الضمائر زائد التصريف الثالث للفعل. زي ما نقول I had worked, he had worked, she had worked, it had worked, we had worked, you had worked, they had worked, I had written, he had written, she had written, we had written. مع كل الضمائر المهم ان مع كل الضمائر بتيجي had. وبعد كده طبعا اللي هو ال past participle او التصريف الثالث للفعل. دي اهم نقطة طبعا لازم تكون عارف تكوينه. بعد كده امتى بنستخدمه؟ والله احنا بنستخدمه لما يكون عندك حدثين اتنين حصلوا في الماضي. اللي حصل الاول بتحطه في الماضي التام اللي هو الزمن اللي احنا هنتكلم عليه اليوم، واللي حصل بعد كده برضو في الماضي بس بتحطه في الماضي البسيط. يبقى ترتيب الاحداث عندنا اللي هو حصل في الاول هتحطه في الماضي التام، اللي حصل بعد كده بتحطه ماضي بسيط. زي ما نقول مثلا ايه after I had eaten، بعد انا ما اكلت. after I had eaten هنا had وبعدين تصريف ثالث eaten، ده التصريف الثالث بتاع eat ate eaten. after I had eaten I drank a cup of tea. after I had eaten I drank a cup of tea. بعد ما اكلت شربت كوب من الشاي. طيب ممكن اقول مثلا ايه لو اقول مثلا ان انا وصلت القطر كان مشي مثلا، ممكن اقول the train had left. اللي حصل الاول ان القطر مشي، يبقى نحط الاول ده في زمن الماضي التام. the train had left before I arrived to the train station. the train had left before I arrived to the train station. أنا وصلت إلى المحطة مثلا. ممكن أقول I had brushed my teeth before I went to bed. غسلت أسناني قبل ما أروح أنام. اللي حصل الأول إيه؟ غسيل الأسنان، عشان كده حطينا had brushed ديت في had وتصريف ثالث ده ماضي تام. يبقى الحدث لما يكون عندنا حدثين، الحدث اللي حصل الأول حطه في الماضي التام، اللي حصل بعده حطه في الماضي البسيط. لو الحدثين حصلوا في الماضي يبقى ترتيب الحدوث اللي حصل الأول ماضي تام، اللي حصل فيما بعد تحطه ماضي بسيط. برضو الاستخدام الثاني ليه لو هو عندك حدث حصل قبل نقطة زمنية محددة. مثلا ممكن أقول she had finished her homework، هي خلصت الواجب بتاعها by 8 o'clock قبل الساعة 8. يبقى في حدث حصل قبل وقت معين، ده برضو بتحطه في زمن الماضي التام. واضح؟ يبقى احنا هنا اتكلمنا عن التكوين، قلنا بيتكون من had زائد التصريف الثالث. قلنا بتستخدمه لما يكون عندك حدثين اتنين حصلوا في الماضي. اللي حصل الأول حطه ماضي تام، اللي حصل فيما بعد حطه ماضي بسيط. ايضا لما يكون عندك حدث حصل قبل نقطة زمنية محددة برضه بتحطه، او قبل وقت محدد بتحطه في الماضي التام. طيب بعد كده لو انت عايز تتابع معايا في الكتاب تابع معايا صفحة page 75 صفحة 75. عندك زي ما انت شايف عندك affirmative، اول نقطة هي affirmative للإثبات، وجايب لك I وزي ما قلنا had زائد تصريف ثالث، أي كل الضمائر قدامك، بعدين had وبعدين تصريف ثالث. I had worked, she had worked, he had worked إلى آخره.
بعد كده نيجاتيف النفي احنا بنحط not بس بعد had. يبقى احنا عندنا قلنا تكوينه had زي التصريف ثالث، فلما لو حابين ان احنا ننفي الزمن ده بنجيب not بعد had بس. يعني هنا مثلا I had worked نقول I had not worked I had not written. اوكي طيب لو انا عايز اعمل question yes no question بس بقدم had على الفاعل، يبقى had I worked had I written had he worked had he written had she worked had she written had we written had we written had we worked الى اخره. يبقى احنا بس بنجيب had قبل الفاعل اللي موجود عندك في الجملة. بعد كده مذكور في الكتاب اللي هو النقطتين اللي احنا قلنا عليهم، بيقول لك we use the past perfect simple for an action which took place before a specific point in time. بنستخدمه لما يكون حابين ان احنا نعبر عن حدث حصل قبل نقطة زمنية محددة، قبل وقت محدد، or another action in the past، أو حدث حصل لو عندك حدثين اتنين، اللي حصل الأول حطه في الماضي التام، اللي حصل بعد كده حطه في الماضي البسيط. هنا زي ما بقول لك the second action is in the past simple، الحدث الثاني بيبقى في الماضي البسيط. هنا جايب لك أمثلة، بقول لك he had already called me before he left the house. he had already called me، هو اتصل بيا بالفعل before he left the house، يبقى الاتصال قبل ما يغادر البيت، يبقى الاتصال هو اللي كان الأول، عشان كده الاتصال ده حطوه في زمن اللي هو الماضي التام. عندك had و called طبعا التصريف التاني بتاع call. بعد كده she had finished her homework by 8 o'clock، هي خلصت الواجب قبل الساعة 8 by 8 o'clock. لما يبقى عندك لسه قايل لما يبقى عندك حدث حصل قبل نقطة زمنية محددة بتحطه في الماضي التام. هنا حطيناها في الماضي التام had، وبعدين جبنا التصريف الثالث من finished. بعد كده the train had left by the time we arrived at the station، القطار غادر المحطة قبل احنا ما نوصل. the train had left by the time we arrived at the station، اللي حصل الأول مغادرة القطار، عشان كده حطها في الماضي التام. بعد كده وصولنا احنا، عشان كده حط الحدث الثاني في الماضي البسيط. بكده يبقى الزمن خلص. نراجع بسرعة كده. قلنا تكوينه had زائد التصريف الثالث. قلنا عشان تنفيه تحط not بعد had. قلنا لو عايز تعمل yes no question تجيب بس had قبل الفاعل. قلنا بيستخدم في حالتين اتنين، لو عندك حدثين اتنين، الحدث اللي هو حصل الأول حطه في الماضي التام، الحدث اللي هو حصل فيما بعد بتحطه في الماضي البسيط. الاستخدام الثاني لو عندك حدث حصل قبل وقت محدد بتحطه برضو في الماضي التام. بكده نكون خلصنا، وإن شاء الله نلتقي في المرة القادمة بإذن الله.